في هذا الأسبوع من برنامج كوتش غادي نتعرفوا على يوسف بوخلاس، كوتش مختص في رياضة الدفاع عن النفس والMMA. ديفلوبيت الفكر ديالي على انني خاصني نكون كوتش. هاد الكوتش أسس جمعية خاصة بهاد الرياضات قدر من خلالها يخرج أبطال رياضيين وينقذ مجموعة من الشباب من الانحراف. برنامج كوتش الثلاثاء على الساعة 6:30 مساء. فاش كيكون عندك الطموح والشغف وايضا الرساله فبالضروره غادي تكون كوتش ناجح، وهذه هي صفه الكوتش يوسف بوخلاس، رياضي مثابر انقذ العديد من الشباب من الانحراف بفضل الرياضه. يوسف بوخلاس كوتش بروفيسيونيل كلوب اللي كتلبان سيلف ديفونس ار مارسيو. En réalité, le sport, ما درتو حتى وصل عندي لاج دو 13 ans 14 ans, donc c'était un peu tard. كان عندي لانتويسيون انني نمشي للفوت، الكره طولت فيها بزاف، لعبت مع انديه كبار منهم نجم الشباب الدوزيام ديفيزيون في ذاك الوقت. اون باراليل كنت كندير الايكيدو لو بروميير سبور. كان عاجبني داك انا نكون هدام ما يكونش معصب. ابخي بصراحه بحال الشباب ما قنعوش هذاك لو سبور. دونك جو شيرشي واحد لو سبور لي اغريسيف، لو سبور اللي فيه الحركه بزاف في هذا. دونك انتقلت كاريمون تو سكي كونتاكت، تو سكي فول كونتاكت، كيك بوكسين اي كاراتيه كونتاكت. ديفلوبيت الفكر ديالي على انني خاصني نكون كوتش، على انني تو سكو جو سي خاصني ما نبقاش خازن، خاصني نعطيه للناس، خاصني نعلم، خاصني تكون عندي واحد الرساله في الحياه بحال بزاف الناس. علاش لا؟ هاد الرساله لقيتها في لو سبور. من بعد قررت انني نبدا في المسيره الرياضيه ديالي ونأسس واحد المدرسه اللي من خلالها نعطي حتى انا بالدور ديالي لا فيزيون اشنو كيفاش كنشوف لو سبور et surtout le sport de combat. بديت كناخذ دروس على الاكستيريور في اليابان، في فرنسا، على اساتذه كبار في الدومين. كان منذ 2002 كانت لا بروميير لو بروميير جور دونترينمون اللي بديتو في هذه المدرسه اللي هي يوسف دوجو بور لو سبور اي ار مارسيو. بحكم ان لاسوسياسيون هي في حي شعبي، استقطبت ناس اللي كانوا كيظنوا بانهم صافي خرجوا وسي ترو طار، ما عمرهم ما يرجعوا للطريق الصواب الى اخره. فيا لو سبور قدرنا الحمد لله اننا نونكادريهم ونصنعوا منهم ابطال. Mon côté. Hop, هنا et après et هنا. Ça va? Et mobilisation. Le cours, c'est un cours de self-défense générale. هذا le cours هذا كيمكن l'athlète باش يدير لا ديفونس على راسو وباش يكسب الثقة، لأن اون فوا لا خرج l'athlète وهو عارف بأنه راه بلوز او يقدر يحمي راسو، دونك كتكريي واحد الثقه في النفس ديالو اللي كتمكنو انه يعيش حياه اليوميه ازل. هاد لو كور هذا يديستيني ا تو الموند، ميم لي زونفون، مي ا بارتير دو 14 15 ans، سو كي في بان لاتليت كيولي عارف اشنو هو اللي ممنوع اللي ما ممنوعش، مي ا كونديسيون كو لاتليت يعرف بان
هذا الشيء ما خصوش يديروا لنامبورت كي كيديروا اون فوا لا تعرض للخطر، لان في لو سيلف ديفونس كما كنعرفوا كاملين ان الهروب من سيلف ديفونس كنعلموا لاتليت النوب الاولى انه يتكيس على لادفيرسير ديالو. لادفيرسير ما خصوش يتاذى دون تو لي كا، مي خاصني انا اون بروميير نحافظ على راسي. لو كور كيبدا بيان سور d'un échauffement, un bon échauffement de 15 à 20 minutes. من خلاله on sollicite tous les muscles ou tous les tendons اللي غادي يمكن يخدموا في لا تكنيك اللي غادي نعطيوها. دوزيامون كيتبعوا ستريتشين، لو ستريتشين اللي بريمورديال بور لاتليت. علاش؟ لانه كيمكنوا ان هذوك لي طوندون يكونوا اليز بوندون الخدمه ديالو لا تكنيك. Troisièmement, la technique elle-même. La technique varie selon le but ou l'objectif à atteindre dans la leçon. Et après, كتجي automatiquement soit le jiwaza كما كنسميوه او العمل الحر باش كتختبر la capacité ديال l'athlète واش شد هذاك لو كور ولا لا. Et après, avec un bon stretching, on finit الحصه ou avec un grand verre d'eau. بيان سور باش ما حتى الاتليت يعوض داك الماء اللي ضاع منه. وهذه يعني اشاره خاصنا نشيروا لها بان في اي حصه ما خاصش يتمنع الاتليت من انه يشرب وقت ما بغى. التكنيك اللي غنخدموا اليوم هي انني نكون لا بوزيسيون نوتر، يعني ما مسبق لا رجل اليساريه لا اليمنيه، نكون نوتر ونبين الضعف ديالي، نبين بانني راه محقور وضعيف. علاش؟ لانه هو ديجا مسجون بوحده وغادي يسجن الثانيه، ملي هزها صافي تسجن هو هنا ولا بريزونيي ديال هاد جوج حركات. واحد لا سيكوريتي هي الاولى، دوزيامون جدي، تروازيامون يدي لو موفمون الفاي بيان اب مي اون رياليتي ما كتبقاش تمشي هنا يعاود ترجع. دونك يلاه كيزيد غير كيهز يدو plus sévère, 5, from, bam, et bam, نقدر نكون plus sévère. مي دابا تنديروها بإون مانيير اللي باش تقراو لي صافا. راه العلاقة ما بين الاتليت والكوتش خاصها تكون علاقة اون بون غولاسيون. علاش؟ ميم اكسيلونت، لأن باش يدوز الميساج خاصك تكون قريب ليه. باغ اكزومبل لو كور ديال سيلف ديفونس، إلا ما كانش التلميذ كيتيق فيا ما غيمكنش ينفذ واحد الحركات معينين وما غيمكنش يوقف قدام صاحبه. دونك خاص تكون ثقه متبادله، اي اوسي تكون ثقه ما بين الكوتش والتلميذ تكون في احسن. يلا ندخل برا ندخل داخل. هاي كمايتين سمعت والو. جميل، زيد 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 لا زيد تحت. Très bien. Zien. Zid. 5, 6, zid. Blocage fort. Très bien. 4, 3, 2. هذا الكور c'est un cours MMA. L'abréviation ديال Mix Martial Arts, c'est-à-dire le free fight. Pour كيبدا إلا حضرتي في البداية ديال الكور ما يحسبش لك بأنه c'est un cours les intense وهذا كيبدا très cool avec un petit stretching ou des écarts باش l'athlète il se prépare لواحد la séance قاصحة. Après ça devient de plus en plus important. Donc ندوزو le cardio. Une autre partie اللي كتجي من بعد هي la partie technique كتكون حتى هي d'une manière très douce باش l'athlète كيشد la technique. Et après, il dira la partie, la quatrième partie, la partie application. La partie application, c'est une simulation de combat entre deux athlètes. Zid, très bien, zid, zid. Le sport il est déconseillé pour les âgés plus de 50 ans ou les عمرهم ما داروا الرياضة. Or ça donc déconseillé pour certaines personnes
اللي عندهم باغ اكزومبل عندهم لي سون كي سون ازماتيك كي سون كيعطوا واحد لالور بانهم ضعاف الى اخره. دونك كان من الاحسن كيشوفوا الطبيب ديالهم ابخي عاد يمكن لهم يبراتيكو هذا السبور. 2 1 سي بارتي. يوسف بوخلاص كيعطي التعليمات بالتدقيق لكل المتدربين عنده، الشيء اللي كيخليهم ياخذوا لو ماكسيموم من المعلومات ومن التقنيات اللي تخليهم يوليو متمارسين اكثر في رياضه الامامه، وبالتالي كيوليو جاهزين 100% للكومبا. هذا نضرب طوب ورجع 1 ستيب 2 3 et 4 صافا. كنت ابري بليزيور ايطاب بليزيور صال صافي دابا 3 زون باش جيت لاسوسياسيون يوس دوجو. لقيت كاين واحد الفرق ما بين لاسوسياسيون يوس دوجو اي دوطور اسوسياسيون. il travaille sur le côté technique plus que le combat. بيسك عندهم اون ديسيبلين اللي كيخدموا حتى على التربيه حتى على لوريونطاسيون ابار لا سال. اوني عندنا لو سونس ديون فامي كنحسب راسنا وسط العائله ديالنا. دونك الا بقيت نشوف في الرجل ما نعرفش متى غيضرب، يقدر يضربني بيدي. دونك يقدر يضربني بيدي. دونك كنشوف مع يوسف من الناس اللي كانوا يشجعوني باش تكون هاد لا ديسيبلين هذه يعني في نشر السلام وفي محاربه المخدرات ويعني تعبئه الشباب نحو الغد الافضل. كنت هضرت معاه على لا كرياسيون ديال واحد لاسوسياسيون في لي زونفيرون ديال تيتملي. الوغ كان الى اكسبتي ليدي، وبالعكس هو كان شجعني وكان قال لي فوالا tu me trouves toujours à votre côté. ضرب لو كيف طلق شويه. الاستاذ يوسف هو اخ، وماشي غير مجرد اخ، هو اب بالنسبه ليا، ويعني اب روحي حتى في المجال الرياضي. المسيره ديالو الرياضيه اللي كبيره بزاف وكاع الناس كيشاهدوا بها، اللي خلاتني نتبع المسيره ديال الاخ ديالي. بالنسبه للخدمه ديالنا اون بلاصه، حنا الحمد لله يعني مكلف بمهام، هو مكلفني بمهام لاننا كنتعاونوا انني كنكون يعني كنسميوه حنا لو سامباي ديالو اللي كنحاول نعاونو. يعني بحال كنقولوا داك الانسان اللي تحت الكواليس، ما يمكنش هو كيجي كيدخل الحصه ديريكتومون قبل ما يكون واحد لي شوفمون، واحد التسخينات، تكون واحد لا بريباراسيون بالنسبه لي زاتليت. كوم كوا هذا هو الدور ديالي مع الاستاذ يوسف. الاستاذ يوسف راه بحال با، والونطريمون ديالو راه كتعجبني بزاف. يعني ملي كانت يعني القرايه كنقول يمكن نجي لا صالون ترين. شاركت في البطوله الوطنيه ديال الام ام اي اللي تنظمت في 2017 في الاواخر ديال رمضان، وربحت فيها بالمساعده ديال الكوتش ديالي الاستاذ يوسف. غادي يعاونني انني غادي نوصل لقدام ان شاء الله. الرياضه محتاجه الناس بروفيسيونيل اللي غايورين على الرياضه، ولهذا هذا هو الميساج اللي نقدر نوصل لي كوتش الزملاء ديالي وحتى لي زاتليت. راه عندنا مسؤوليه وعندنا امانه خاصنا نوصلوها بطريقه صحيحه. اوس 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 فضاء فني عصري حديث في المشهد الثقافي لمدينة رباط. مرحبا بك.